ተግናይ ሎምን አይወድ ወረደ መምራት ምስታ ሰነድ ምትሐዛሎ ግዜን ምሽማት እንዲ በዓብዩት ምስጢር ኮይኑ ድማ ዝርዝሩ ንغጽን بسرعة بلصقنا تزرقحت تبع حدا سند أبستفل عليه محبرة وميديا خزرب اللغني أبز حلف مدبون زرزر تحستو ببحده أبناتنا مدب قريب نيرو مغنيات مقربين أبو حد انتهي بلو اللون مفلاتي نيرو حجر ما نمنتهي علامة زبلو نتبتات كنفتشينا من الوقت تحستو ناي تزقرب سند نمت مغزاكل كم زيبل بلصقنا بكبيد حدا قاودي خمزلو أبز حلف عامتات سلف بلصقنا زمزقو بعوتات تاب تاريخنا ኢትዮጵያ حدش معرف مخانو انتو هنا بز مزقبنا عوتات بغن تدرخ حيلتات تاب تحت مقلاي سرعات بلصقنا زبل علامة مس ኢትዮጵያ زلو حيلتات محبر نلاوينا بحدا غازاتو من قسقاسي يكايدو لو يبل توسخي بسنكز تختلنا يا بوليس زبيتاو شجرات ኢትዮጵያ خطنانق هلاوينا خمسلفي اب حدغا ودق ترايو اب تግራይ يا محراز معبل زلو معبالتات قلطف وسانت زي غيرنالهم حدغو قليل ايكونه نيقصن اب سودان زمعبل زلو حدث فصاميتات بفلاي مس مترنا حيل سراويت سودان تدميرو اتقونتات ግብጽ زياده تربحالو غاطامي خسك ስለዘሎ ابز ጉዳይ ني ኢትዮጵያ عبسغاتيو يبل مس ኤርትራ ዘሎ زمدنا بسنك بعلنا زلعلنا يحطو أفدق بحري زمدنانا أبز غفاء خناتات ودي قلو السقوم تنيرترا نبكالا مراتيتات كتكيس لزدرخة نتحطو بلزوب كالن دبلوماسيا ومراتيتات مغير نابر بحانا خنلوط ويقبع زبل تحستو زحزلي نيرو نمنتاي كم زبل السنة أبز ساعت زي كم زلحا خوغير كام مقرابو تداليو زبل حسب مملاس أقداسي حادة أمناي سلي أسرح قال كاب زوتور التقاقمة نقال علامة خار ملكاز دلخا يو نقر بملكع السند الدالخا كم كاب إيد كازمو لقى السند أمسيلكا نابتسلا خمس بتسح مقبار الزبل سلتاو من قصة سالو سرعات بلصقنا نزا سند نام منغستي إرترا تأتول العلامة زدليل لقد مغنيات نمريحنة منغستي إرترا نمققايو كاب قوقي كماريتات تبقيسو قال استراتيجيكاو جيغا خفت سممو أبز مداي بلصقنا كخصبو اللو خابز بالحسب تفنو سندي كلته كم زفلت سمدو مسزبتات إثيوبيا بعفشا أبن دحريت كمل لسلو زي كل درجة بسيحس أنفوتو نخلو نتصورنا السلام أجندا مخانو قوت كوينو سرعات بلصقنا حزب مسرت غير بقلطف مع بال السقوم زلو نطفتات صمدون مبرعن نايزه ماعدن خفتالنا بالزبينا نغرات كنفتح ندلي زلعلنا ناي بحر اجندا زي ونزفول مغنيات يلن زبلو زاوتو مغلصيتات يوت سلازي زوص سند نمانم يواه زدناغر ايكونن منالبات قال خابز زنخسو زلو حومتان ات سند تامان مغبارو تحواوي زوص حقتاتالو سرعات بلصقنا اب تግራይ امحرا سودان زغبرو زلو هواخ سقمتታት كتكسي كان ጉዳይ ሕቶ አፍ ደገ ባህሪ ገሪፍና የና ዘስመ ጽሑፉን አፍ ሰነድ ነሩ خገድፎ ሆሉሎ እስከ ሰይብና ንራይ ጉዳይ ሕቶ አፍ ደገ ባህሪ ናይመን አጀንዳ ይውንበል ስርዓት ብልጽግና ሕቶ አፍ ደገ ባህሪ በተደጋጋሚ ጊዜ ዘልዕሎ ዘሎ በቀንድ ተሕቶ ናይ ገዛሩ ሕቶ ይኮነን ናይ ኢማራት ሕቶ ነዛ አጀንዳ ንፍጻም ክሳባ ፍንጩ ተመዊሉ ጥራይ ዘይኮነ አትኪሉ خسرحሉ መምርሕ ተዋሂብ ወይ ንመናው ስልጣኑ ዘገልግል ገንዘባውን ንዋታውን ሐገዝ ክዋሃቦ ንህዝብን ምድንጋር ድማ ፈቅዶ ከባቢታት ኢትዮጵያ በመብራህት ዘግየጸ መዛናጊዒታት ፓርክ ሃንጽ በዝቢሉነታ ሀገር ናይ ግዳም ኃይልታት ተሐሊፉ ይብዋሎ ባህሪያው ሀብት ሀገር ከም ወርቅ ዘአመሰሉ ተጓጓሖም ናብ ኢማራት ከም ዝኸዱ ይግበራሎ أبزغ نتصر زلو سرعات أبي أحمد نقداي حتى أفدق بحري كم دزبولو خلعلون كون زفون هاي كألني زبيت أو شجرات مشفان كتكملون كله بغندقن أبكي بحري مرقز إجرز دلي حيلتات كالوت لزغنا أبزوت السند نتقداي بعلو خمز العلو كم سلتي استراتيجي خير كم زخيليز قلت نزخ قبرقن عقميخن حيلي يبلون مغنياتو ناس قداي كالوت بويتوت سلازلو ناي إرترا أول سعيدن ناي أمحرا حبتامو أيالون صمدو جيروم تبولوخا نمنتاي تقرم صمدو يالا كسي علال بدن بتطبق أجنا يي عشرة تالك سالجنا
ኦፍ ኮርስ ጽምዶ የሚለው ቃል በጣም ብዙ ሰዎችን አንቀጥቅጦ ሊደፋቸው ነው። አሁን የታመሙት በአማራና በትግራይ መካከል እንዴት የተረጋጋ ሁኔታ ተፈጠረ ነው። አማራ፣ ኤርትራ፣ ትግራይ ላይ ምንም አይነት የእርስ በርስ ጸብ ቀረ ነው። ሰሜኑ ተረጋጋ ሲባል አሸርጠው ማልቀስ የጀመሩት እነማን ናቸው? ከዛ ንዴታቸውን መደበቅ አቅቷቸው ጽምዶ። አሁን እስኪ ሁላችሁም እዚህ የገባችሁ የምትከታተሉን በኮሜንት ባር ላይ ሐሳቡን የምትደግፉ እስኪ ጽምዶ የሚለውን ቃል ጻፉት። የተወሰነ ጋኔን እናስለፍልፍ በዚህ ጸበል። ጽምዶ። ይህንን ቃል የምንጠቀመው የአማራ ሕዝብ፣ የትግራይ ሕዝብ፣ የኤርትራ ሕዝብ በፍጹም ወደ ቀውስ፣ ወደ ጦርነት፣ ወደ ምንም መግባት የለበትም። ስለዚህ አንቱም ጽምዶ ምሁራት ምርሕዎ ትብሉ ዝነበርኩም ምሁራት ትዕደሙ ኣለኹም። አንቱም ፖለቲከኛታት ክምራሕ ኣለዎ ትብሉ ዝነበርኩም ፖለቲከኛታት ትዕደሙ ኣለኹም። ኮታስ ከድምዕን ከስምዕን ክእል እየ ትብል ኩልኻ እንሆ ሜዳ እንሆ ፈረስ። ጽምዶ ህዝባዊ ምንቅስቃስ እሞ ደላይ ሰላም ዘበልካ ህዝቢ ተለዓል ሓግዘና ንብል ኣሎና በሉ። ኣብዝቕፅል መደብና ኣብዝቕፅል ሰሙን ጽምዶ ብመሬት ዘይኮነ ብነፋሪት ናብ ዝኽየድ ቦታ ሒዘኩም ክኸይደ ስጋብ ሽዑ ተጥዕሙ ደቃኻ ቦይ ዓወት ንሓፋሽ ክንውዳእ ኢና። ከምቶም ካብ መንገዲ ሸተተት እናበሉ ብጥቕሚ ዝታለሉ ጅቦኦም መመዘኒኦም ዝኾነ ብጥቕሚ ብግሎም ትግራይ ክሸጡ ዝደልዩ ሸየጥቲ ኣይንዋዛወዝን ምስኦም። ምስ ህዝቢ ትግራይ ኮይና ክንውዳእ ኢና። ምስ ትዲኤፍ ኮይና ክንውዳእ። ጽባሕ ዲና ንሓልፍ እንድሕር ጽባሕ ኣይፈልጥ። ልዕሊ ትግራይ ንሪኦ ነገር የለን። ሽሕ ጊዜ ሽግር ይሃሎ ብትግራይ ትሕቲ ጸላእትና ትሕቲ ናይ ጸላእትና ሽርሒ ትሕቲ ናይ ጸላእትና ንትግራይ ዝምነይሉ ክፉእ ተግባር አንተ ወዲ ስነ ስርዓት እንደግበር ሕደግ ስነ ስርዓት ግበር ጭንካ ትፈልጥ ነገር ኣይትዛረብ ከምኡ ኣይባልን ኣይሰምዐካን ትዕግስና ወዲና ካብ መጠን ላዕሊ ትዕግስና ወዲና ኣብ እንዳ ቡና ኣዚዙ መንገሪና ዘኸምዚ ደብረጽዮን ዝደደብ እገለ ዝደደብ ኩሉ ደደብ ብብርሃነ ደደብ ተባሂሉ ዘይተዋረደ ዘይተጻረፈ ሰብ የለን። ኣይትብል السب زي سي خميجة كاتحجو بتحجي كريمنا أبي كرشات هايلو أول ماكينة لتو أول بعثت أنيو أول جزال لوجو أول جنزب اللوجو أول جزال لوجو ماكينة لوجو سلطان اللوجو أنا جنوزي سويلي يسرح ذله لازم بجنزب يسرح ذله خليك زي الرو كوين نمبر إن كان صاب جنزب كاخترح كندي دياسبورا أنتايكم تجور لونعو بعلنا هنا الفرق نمن كندك شيء هو مص بعلنا هنا الفرق كن مصزي سي ده دحري نسعكم دخلنا نجار كتزاروا يوركم كتاب بلاش ويوركم سلسته لكن سقي نابت أجس حين يا معتي أمي كرشاس تجربت أنه ولا قياس أرجع بحالكوا أرجع نقول فاينسي أي فتون أو هاي يفلت نيرو أو هان وعلي عزة كحمد الله أو هان وعلي عزة وحمد الله أي فلت ثم سنة صرح نورو سوات يعزوا وخمس لوس عايف اللي حنكت زبالي والله حنكت زبال كم جاء تيرس كم جاء بحالية يجلس أي سكن دحار كل زجورها خمس لك الله تحرق نافو بزرقافي بك بزرقاف كل يوصلني له زيادة بحال مستر أو إرتنا خيدو زجورا نجار أو دوات زجورا نجار زي وصا مستر يلا سلازي نخوم دي عين حلافنا زهرسة أي نجار نخوم دي عين نجار يكون أورر جن خوينو سنة تجراي بلشت حرق دي أجات يموندي خوينو أواردنا أبيدو توانا نجار جن تهزو سلة تقبل تصوم ده هزو تقبل وعي
بمنجستات درجة بودوات درجة تكبرت له سواء سلطان زملكتهم أكلات لزجورو من الوقت مشتر يخوت بمسبرهان استسرح حاجة استعقب نجار يلا كله فيتوي ما أني بنا مفرحيتي أتفضل ما أني مدابق بيت مدابق شتاء يفضل كله ناس يشوي نا أقول كبر نا أقول زنان نا أقول جزعم تعرف كبر بهرا وربح أنا يتجارو أحد قولي قوي دحر مخير كايو بعيد كايو زي سمع تجاجل لها تستور أنت لها نحن سمعك خوينو كافتين قد سأني باك بلا شوية بحس عندك أنا مش سايب لي أنا كابولت كار حقيقي أنا خمدي لي نتصار كان يكرتاخو لي بهرا وتعالاسي يهاجر كمسرتي يدو زنك أساس نورسه بس محاور كل سنة قد إيمائية زبسه من ورا سلامة نخمسرت تقالي شيء زبسه بهرا وجينا وكلنا حزب خوين خقالس دلسه ابز خونا بوتا زل حق إلو خنشراتت أيخل ورايا محرا يخوني نام محرا خد شو زابي ده حالة إيه كاتي شجري لي محرا يدا خون دك ألس لو بلتا تقراوي كو أي جنبحي أي لا أخي أنا تقراوا أي تنكأنه أين كان كخبرك كخبر النزولي ناتي صلاة الله خير جل نحوحات أفنى روحنا قبل حلف دهوك أدم ديك حرام إنه شفاتوس شفات يوم بقدرس أيتام تحوم نيشتي يوم بالنور من يجي قبل عادت بقى تخلي سبسوي بيزان حدي بتوساخون جون مديد قال دقموا نور قبل حلفات هيقطموا انت هم يو مالت فخراك يخون له مسحواتنا ينيرو جون مديد يتسلفي ها انتي عندك لي عن قلت له خيا ايتي ما عادت ليو قلت له خيا عادت كده يكون يكون قبر صادق ديو قبر صادقان قبر صادقان ديو جلز بحال جمد هون اسم لو امبر عادت وردوم خمسه عينه سوي ولم بعادتون صوا عولي بسمي صوا على لو تردهن قبر عادت يكون مديد يكون من يكون عينه ورياف تحول حواتنا انت تطوسم تردهن طعم يحزن كل جزء يدوله النزي تولل لها قبرت تولل لها سواي ليخمم لمصنا حواتهم بالطعم يحفر لهم يحفر بهم تردهن لها ازيهم كابالي كاب تمرتي كاب سنه مغبار كاب تግራዋይነት ነፃ ዝሆኑ እዮም አይናቶሚ ክነግረካ አይናቶሚ አምንታዮም ዛሙ ትግራዋ ሰሊፍካ ቀትልካ ፕሮፓጋንዳ ሰብ ክዕዘበኒ ኮትሊኻ ሰብ ዝክብለኒ ኢቱሊኻ ወዶ ዋ ህዝቢ ከም ዝክብለኒ እውን ትሊኻ ካብዚ ነፃዮም ናይቲ ህዝቢ ሰባት ስለዚ ይኹኑ ንምንታዮም ዝምሳዝዮም ንምንታዮም ንረብሖኦም ጥራሕ እዞም ሰባት እዚኦም ንሓዊት እዮም ምቆልዑ ጽባሕ ተኽኢሎም هم حوي خونس هم عرر هم قلها شقط بلومس اتيومس كتكسو مون داليوم بعلم انتم قولوا ازي يردع كاقدم منم كنغورين خدي تردهان دلهم ازي كنحجزهم حواتنا غيطفونا اينا مصينا كاب نورنا يعدي تردهان دلها بارنت طعم مخان انا يفلطي انا بارنت يدلي بارنت كلكا كلخص ازي بتلمدو من صح مقلقال اقلقاي هو مقنبح لا اخي هو مقنبح من الاخ وا اذا يزو تقراواي يخبلني تقراواي كو اي قنبحي اي لا اخي انا تقراواي اي تنكني واين كان كخبرك اخبر نزولي حق حزو غدي مثلا تتقراواينت انا خمي صورصو አፍ ትግራዋይነት ዘለው ትግርኛ ተናገርቲ ከምዚኦም ዝበሉ አው ከምዚ ዓይነት ጭቃት እዮም ማለት ተርድካረ